السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عاوز تركب غسالة في المطبخ وما عندكش مكان لها صرف ولا مية؟ تعالى وأنا أقول لك. فك خلاط المطبخ اللي هو الخلاط الصدر، وتسيب السنتريك راكب والوش، وتجيب تاني هيكل مسلوب 3/4 في نص تركبه في الجهتين. لو أنت عاوز سخن وساقع بعدين تربط الخلاط، وبعدين تاخد من المسلوب تربط جلب أنثى 3/4 في نص أو كوع بسنة 3/4 في نص، وبتمشي بالخط زي ما انت عاوز اتجاهه، وبتعمل حنفيتين غسالة بكوعين بسين وقفزين لطش. والصرف بتعمل له حرف واي من على العالي لو مش عاوز تكسر الفوق بلاط، او من على الواطي لو مفيش بلاط زي ما انت شايف كده.